اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ما لي حبيب سوى محمد. تكبير. ما لي حبيب سوى محمد. ما لي حبيب سوى محمد. مالي والله مالي تكبير. مالي حبيب سوى محمد. مالي حبيب سوى محمد. الرسول نبي المكرم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إن قيل زرتم بما رجعتم. إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. قولوا رجعنا بكل خير. قولوا رجعنا بكل خير. واجتمع الفرع والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. صلوا عليه شفيع الأمة. بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة. بذكر الرسول تشهد الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا على الهادي البشير حبيبي بدر المنير شفيعي عند القدير. صلوا عليه. صلوا على الهادي البشير حبيبي بدر المنير شفيعي عند القدير. صلوا عليه. صلوا عليه شفيع الأمة. بذكر الرسول تشهد الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا بأحلى الكلام حبيبي بدر
التمام رسولي خير الأنام صلوا عليه صلوا بأحلى الكلام صلوا على بدر التمام رسولي خير الأنام صلوا عليه صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشهد الهمة يا ربي بجاه النبي أزل الغمة يا ربي بجاه النبي أزل الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة ناري التكبير ناري رسالة نار تكبير نار رسالة وتركت باب الرجاء والناس قد راقدوه الله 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 بدو اشكو وبدو اشكو إلى مولاي ما أجد وبدت أشكو إلى مولاي وبدت أشكو إلى مولاي أجد الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يهون باسمك يا عظيم الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يهون باسمك يا عظيم أنت القديم قديم في الأزل أنت اللطيف لطيف لم تزال أنت القديم قديم لم تزال أنت اللطيف لطيف لم تزال أنا أزيل ما قد نزال بالفتحين قطب الشديد الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل هم
رحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. هلا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا صاحي يا صاحي لا تجزع وتضجر وسلم للمقادير لكي تحمد وتهجى. هلا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. تفكر في فناها هلا يا الله بنظرة وفي كثرة عناها. هلا يا الله بنظرة وفي قلة غناها. هلا يا الله بنظرة رجال الله من كل لذي قلب منفر مصفى من جميع دنس طيب مطهر. هلا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. هلا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي بأمراض سقيمة. الله فرحمنا أنت مولانا. الله فقبلنا ما لنا غيرك. الله الله فرحمنا أنت مولانا. الله فقبلنا ما لنا غيرك. يا الله الله يا رحمن بجاه القرآن والنبي العدنان لا تخيبنا. الله الله فرحمنا أنت مولانا. الله فقبلنا ما لنا غيرك. يا الله بجاه الشافي وأهل الباقي بجاه الشافي وأهل الباقي كلنا جميع لا تخيبنا. يا الله يا الله فرحمنا أنت مولانا. يا الله فقبلنا أنت مولانا. يا الله يا رحمن بجاه القرآن والنبي العدنان لا تخيبنا. يا الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث
مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 الله الهدي نبينا ويئات للمتقين روضة الهدي نبينا ويئات للمتقين قالوا رضينا بالحبيب مولانا محمد صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. We people came from far. We just came to hear your salawat. We just came to hear your durud pak. Can we hear? صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد आराम से आ जाइए आराम से आ जाइए आराम से आ जाइए आराम से आ जाइए क्राउड बहुत है आराम से صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربنا يسر وسر आराम से ربنا يسر وسهل عمرة المختار عجل ربنا يسر